بركة الله نبدأ ببداية الفصل الثالث دوائر التيار المتناوب. قبل كل شيء، قبل لا أبلش بيه، راح تسمع من زملائك وجماعتك وما أعرف شنو الفصل الثالث وهذا صعب ودير بالك منه، بحيث قبل لا تدخل الفصل الثالث يجفلك بيه. بس راح أعطيك معلومة، وهذا فيديو مسجل عليه، هذا فيديو مسجل عليه. الفصل الثالث بعد ما ينتهي، ما دا أقول لك ينتهي الفصل يكمل وامتحن بيه، راح تقول لي هذا أسهل من الفصل الأول والثاني، وأنتم هسه قاعدين ورا ما يكمل الفصل الثالث، وأنا هذا الفيديو مسجل عليه، تطلبوني حق إذا مو تقولون هذا الكلام. أوكي، نشوف الفصل الثالث، دوائر التيار المتناوب. الفصل الثالث دوائر التيار المتناوب. يعني هذا راح تشوفه أسهل من الفصل الأول والثاني، لكن إيش وقت بعد ما ينتهي الفصل بالكامل. هذا دوائر التيار المتناوب. خلي أجيك من البداية. احنا الفصل الأول أخذنا متسعة كهرباء، الفصل الثاني ايش أخذنا؟ مغناطيس محف. اليوم يعني دوائر التيار المتناوب راح يخبط بين الكهرباء والمغناطيس، راح تصير العملية كلش بسيطة بهذا الفصل اللي راح استخدم لك طريقة سلسة، يعني الطريقة الخاصة بي، فتشوف الفصل كلش بسيط، حتى كلامية سلس وبسيط. فإن شاء الله راح تشوف سواء كلامي أو مسائل تطلع من الفصل أنت متونس بيه. يعني هسه ذني 75 بالجيب، باقي الفصول إن شاء الله خير بهن، يعني ذني مو صعبات، بس صعبات حيل. يلا خليك وياي. دوائر التيار المتناوب. التيار يقسم إلى قسمين، اكو تيار اسمه تيار مستمر، والتيار الآخر اسمه تيار متناوب. هذا عبارة كل واحد عن تعريف، وبنفس الوقت اكو مقارنة بيناتهم. التيار المستمر هو التيار المنساب في الدوائر الكهربائية المقفلة. هو التيار المنساب في الدوائر الكهربائية المقفلة، ويكون ثابت الشدة والاتجاه مع الزمن. طبعا والمسؤول عن توليده والذي تولده البطارية. شنو هذا الكلام؟ هسه فهمك اياه. لاحظ، هذا يمثل الزمن وهذا يمثل التيار، هذا يمثل الزمن وهذا شي يمثل التيار. فهنا راح يصير التيار، هذا التيار المستمر. شوفوا التعريف، هو التيار المنساب وين؟ في الدوائر الكهربائية المقفلة. أكيد لأن وينكو تيار يمر بدائرة مفتوحة. هو التيار المنساب وين؟ في الدوائر الكهربائية المقفلة، ويكون ثابت الشدة يعني قيمته، والاتجاه مع من؟ مع الزمن. أعيد، هو التيار المنساب في الدوائر الكهربائية المقفلة، ويكون ثابت يعني ما يتغير مقداره، ثابت الشدة والاتجاه يعني باتجاه واحد، مع من؟ مع الزمن. والمسؤول عن توليده هاي من هي؟ البطارية. هذا تعريف من؟ تعريف التيار المستمر. زين، التيار المتناوب الرمز عندي اي سي ودي سي. هسه خلي اكمل لك هذا التعريف وراح تشوف رمز كل واحد. نجي للتيار المتناوب. هو التيار المتغير دوريا مع من؟ مع الزمن، والذي ينعكس اتجاهه مرات عديدة في الثانية الواحدة، والذي يولده المولد الكهربائي، والذي يولده المولد الكهربائي. ركز وياي،
هذا ككلام ما تعرفه، لكن نرسم لك اياه يصير بسيط. خلينا نشوف شلون. قلنا هذا يمثل التيار، وهنا شيء يمثل لي الزمن. شنو يقصد؟ هو التيار متغير، يعني هذا بقى ثابت، هذا ايش بيه يتغير؟ يعني يروح صفر يصعد موجب يرجع سالب ويبقى يتغير. اذا مثلا هنا صفر، هنا صار 10 20 30 100، رجع 7 8 9 صفر وسالب صار. اذا ايش بيه هذا التيار؟ ده يتغير لو ما ده يتغير؟ اذا هو التيار المتغير دوريا مع من؟ والذي ينعكس اتجاهه مرات عديدة في الثانية الواحدة. شنو ينعكس؟ يعني يروح بالموجب يرجع بالسالب، يروح بالموجب يرجع وين؟ بالسالب. لكن للسهولة على مود التعريف يصير بسيط. شنو هاي العبارة؟ راح اخليك اياها. شنو ينعكس اتجاهه؟ هذا يروح موجب يرجع سالب، يروح موجب يرجع سالب، يروح موجب يرجع سالب. فهذه والذي ينعكس اتجاهه مرات عديدة وين؟ في الثانية الواحدة. أعيد، التيار المستمر صار به تعريف، والتيار المتناوب أيضا صار به تعريف. فالمقصود بالتيار المستمر هو التيار المنساب وين؟ في الدوائر الكهربائية المقفلة، ويكون ثابت الشدة والاتجاه. من اللي يولده؟ يعني هسه مثلا هذا تليفونك تياره ده يتغير ثابت، الشدة والاتجاه مع من؟ مع الزمن. نجي للتيار المتناوب، هو التيار المتغير، متغير دوريا مع من؟ مع الزمن. والذي ينعكس، يعني يروح موجب يرجع سالب، يروح موجب، يعني شو ينعكس؟ مرات عديدة في الثانية الواحدة. شوف هيك يبقى يظل ينعكس مرات عديدة وين؟ في الثانية الواحدة. إذن هو التيار المتغير دوريا مع من؟ مع الزمن، والذي ينعكس اتجاهه مرات عديدة في الثانية، والذي يولده من هو؟ مولد الكهربائي. زين، هسه صار عندي تعريف التيار المستمر وتعريف التيار المتناوب، هاي كمقدمة للفصل. تعريف التيار المتناوب بالنسبة للطلاب الأحياء، طبعا احنا بدنا نشرح صفحة 107 تطبيق، يا صفحة 129. إذا الأحيائي 107 والتطبيقي 129. تمام لو لا؟ هذه بدي أشرح بها، لازم تطلع لي الصفحة وتتابع وياي. زين، رمز التيار المستمر شو يرمز له؟ والتيار المتناوب شو يرمز له؟ طبعا المتناوب نرمز له بالرمز AC، بينما المستمر العفو بالرمز DC. إذا خاف يقول لك ما رمز التيار المستمر، فهو DC والمتناوب AC. أعيد تعريف التيار المستمر هو التيار المنساب وين؟ في الدوائر الكهربائية المقفلة، والذي يكون ثابت الشدة والاتجاه، والذي مسؤول عن توليده من هو؟ بطارية. المتناوب هو التيار المتغير، هو كلمة متناوب يعني شنو هو؟ متغير. إذن هو التيار المتغير دوريا مع الزمن، والذي ينعكس اتجاهه مرات عديدة في الثانية الواحدة، والذي ينعكس اتجاهه مرات عديدة في الثانية، والذي يولده من هو؟ فصار عندك ممكن يجيب لك يا تعريف، ممكن يجيب تعريف، ممكن يجيبهن مقارنة، ممكن يجيب اختيار، ممكن يجيب فراغ. شلون؟ هو التيار الذي ينعكس اتجاهه مرات عديدة في الثانية الواحدة، فراغ. متناوب هو التيار الذي يكون ثابت الشدة والاتجاه مع الزمن، تيار مستمر. أو يجيب جزء اختيارات، يقول لك هو التيار الذي يولده المولد الكهربائي، يعطيك عدة التيارات. متناوب. وصلت له لا؟ إذن أنت من تقرأ التعريف أو تقرأ بشكل دقيق، فمهما يكون نوع السؤال تقدر تجاوبه. أكو إشكال بي؟ إذا صار عندي التيار المستمر والتيار المتناوب. ربما سائل يسأل هسه أنت راح تبني لك بيت، تأسس أسوي فد 2000 3000 متر، تمام لو لا؟ وتخلي فيلا شنو حديقة، وتعيش أحلام وردية، وتخلي بداخل الحديقة برا تخلي أيضا شنو مسبح، يعني تروح بالك بعيد. أوكي؟ زين، أنت راح تقول هنا أنا من أريد أسحب تيار، أخلي تيار مستمر لو متناوب؟ نعم. ليش؟ المتناوب ليش؟ ليش مو مستمر؟ فهذا سؤال وزاري راح يقودني إلى سؤال وزاري. شنو هو سؤال وزاري؟ لماذا يفضل التيار المتناوب على من؟
على التيار المستمر. سؤال وزاري، سؤال وز مكرر، خلينا نخلي وزتك تربيع يعني يصير بطة بالاخير. زين، اذا لماذا يفضل استعمال التيار المتناوب على اليمن على التيار المستمر؟ طبعا بالمنازل والمصانع. انا ما راح اجاوب هذا، راح ارسم لك. خلينا نرسم ايش دا يصير وبعدين نجي للاسئله، ما مستعجلين على الاسئله، مو صح ولا لا؟ احنا اول شيء نجي نفهم الموضوع ومن ثم نروح للاسئله الوزاريه. مثلا هسه احنا بيا منطقه زيونه، هاي زيونه، اوكي؟ زين، زيونه بها منازل وبها مصانع، تمام لو لا؟ وبها مولات وبها معاهد. شوف انا هذا بيتي راح اخليه على الشارع منه، احسب لي بعد شهرين هذا بيتي، اوكي؟ زين، هاي منطقة زيونة، اوكي؟ وهنا عندي هنا زيونة لازم توصلها كهرباء، بس منين يوصلوا لها؟ قبل يدزوها بالبلوتوث، اوكي؟ هاي مصدر، هذا المصدر اللي تجي منه التيار يوزع للمنازل والمصانع الموجودة بالمنطقة، تمام لو لا؟ هذا مصدر رئيسي، راح يجي يرسل التيار للمنازل او المصانع، راح يجيب هنا أعمدة كهربائية، تمام لو لا؟ وهنا اسلاك، وهنا راح يخلي يوصل بالاسلاك، اوكي؟ هاي الأعمدة يوصل للمنازل او شنو؟ المصانع. ركزوا وياي، هنا براس الفرع مالتكم تلقى اكو موجودة محولة بعد الشغل سبلت، وهاي ايضا هنا شنو؟ اذا هنا اكو محولات بالمنطقة، شكو؟ هنا هم اكو محولات بس احنا ما نندلها لان انت ما طاب اي هنا محولة رئيسية وياي او محولات عادي، هم نفس الشيء محولات رئيسية. لاحظوا وياي هنا راح يخلي محولات، احنا هاي نعرفها وشايفيها قدامنا، مو تمام لو لا؟ بينما هاي احنا ما طابين للمصدر، يعني المؤسسة مال الكهرباء على مود نشوف المحولات الموجودة. اكو فرق بين هاي المحولة وبين هاي المحولة. هاي هنا طبعا يرسلهن بمن؟ بخيط، مو بخيط يرسلهن كهرباء، اسلاك، هاي اسلاك، اوكي؟ زين، يعني مثلا المصدر الرئيسي وين نقول؟ مثلا نقول من بغداد الجديدة، المصدر يعني المصدر الرئيسي دا يجهز من هو؟ زيونه، فراح يوصلن بواسطة الاسلاك. هنا من يرسلها؟ اكو محولة، هاي المحولات اللي يرسلها تكون الفولتية مالتها عالية والتيار شو يكون؟ واطي. يعني هذه دور هاي المحولات، ترسل بفولتية عالية وتيار شنو؟ زين، هاي المحولات اللي يمنا بالمنازل الموجودة بالشوارع بالأركان، هذه هم محولة لكن عملها يختلف. هنا فولتية واطئة وتيار شو يكون؟ عالي. هاي مصادر الاستهلاك أو مناطق الاستهلاك، مناطق يعني بدنا نستهلك بها الكهرباء، مناطق الاستهلاك. بينما شنو؟ مصادر توليد، لأن يولد من عندها الكهرباء، تمام لو لا؟ زين، هسه هنا دا يستخدم لي تيار متناوب يرسل لي به شنو؟ الكهرباء للمنازل. فهنا هسه راح نجي، هذا الرسم راح يجاوبني على عده اسئله، هذا الرسم ما موجود بالكتاب ولا له في الذكر، هذا من عندي من يمي رتبته. ليش؟ على مود راح يجاوبني على تقريبا 3 اسئله 4 وزاريه فهم وليس حفظ. شلون؟ هسه لماذا يفضل استعمال التيار المتناوب على اليمن على التيار المستمر؟ الجواب اولا لنقله الى مسافات بعيده، يعني ينقله من هنا الى مسافات بعيده بفولتيه عاليه بواسطه المحولات. الموضوع وين؟ في مصادر التوليد. جواب، ركز وياي، لماذا يفضل استعمال التيار المتناوب على اليمن على التيار المستمر؟ شنو يكون جوابي؟ لسهوله نقله، هاي مو اكو اسلاك هنا، لسهوله
لسهولة نقله إلى مسافات بعيدة بأقل خسائر بمن؟ بالطاقة. يعني هنا إذا تستخدم المستمر يصير عندك خسائر هواية، بينما من استخدمت المتناوب يصير خسائر كلش بسيط. يعني شلون؟ مثلا إذا استخدم المستمر، مثلا أنا دارسل 1000 واط، احتمال توصل لي 200 واط، 800 خسائر. بينما من استخدم المتناوب مثلا يصير عندي مثلا خسائر 100 يوصل لي 900. إذا ليش فضلنا؟ لسهولة نقله إلى مسافات بعيدة بأقل خسائر بمن؟ بالطاقة. واحد. ثانيا طبعا هو لسهولة نقله إلى مسافات بعيدة بفولتية عالية، تيار واطئ. ثانيا للتقليل أو لقلة خسائر القدرة أو الطاقة. ثانيا لقلة خسائر الطاقة الكهربائية، والتي تظهر على شكل حرارة وين؟ في مقاومة الأسلاك، والتي تظهر على شكل حرارة في مقاومة الأسلاك. أعيد الجواب: لماذا يفضل استعمال التيار المتناوب على اليمن على التيار المستمر؟ الجواب جواب لسهولة نقله إلى مسافات بعيدة بفولتية عالية بواسطة محولات توضع وين؟ في مصادر التوليد. ثانيا لقلة خسائر الطاقة الكهربائية، والتي تظهر على شكل حرارة وين؟ في مقاومة الأسلاك. يعني لو مستخدم المستمر كان ظهرت لي حرارة كلش عالية تسبب لي استهلاك بمن؟ بالطاقة، هاي على شكل حرارة في مقاومة الأسلاك. إذا ليش فضلنا التيار المستمر على التيار المتناوب؟ شنو هو السبب؟ لسهولة نقله إلى مسافات بعيدة بفولتية عالية بواسطة شنو؟ محولات توضع في مصادر التوليد. وثانيا لقلة خسائر، والتي تظهر على شكل حرارة وين؟ في مقاومة الأسلاك أو في أسلاك التي تظهر فيها المقاومة. زين، هذا سبب تفضيل التيار المستمر على اليمن على التيار المتناوب. سؤال آخر هم وزاري: كيف ترسل القدرة الكهربائية من مصادر التوليد؟ يلا، كيف ترسل؟ بفولتية عالية. ترسل بفولتية عالية، وشنو هو؟ تيار واطئ. تمام لو لا؟ بواسطة شنو هو؟ محولات توضع في مصادر توليد. تمام لو لا؟ إذن هنا من يقول لك كيف تستهلك بفولتية عالية وتيار واطئ. ليش؟ يعني أنا بالمنازل أريد تيار عالي، ما أريد فولتية. شو أسوي بيها؟ فولتية ثابتة، لكن شو أحتاج؟ إلى تيار. أنت كل ما يزيد التيار تقدر تستهلك أكثر. إذن بالمنازل الاستهلاك مالتي فولتية عالية وشنو هو؟ تيار واطئ. لكن من يرسل لي إياها من مصدر؟ يرسلها فولتية عالية، تيار واطئ. زين، كيف ترسل القدرة من مصادر التوليد؟ بفولتية عالية بواسطة محولات توضع في مصادر التوليد. اكو اشكال بها لو لا؟ زين، سؤال بعده ايضا وزاري: لماذا ترسل؟ سؤال ايضا وزاري: لماذا ترسل القدرة الكهربائية بفولتية عالية وتيار واطئ؟ بفولتية عالية وتيار واطئ. ليش ترسل بفولتية عالية وتيار واطئ؟ لتقليل من خسائر القدرة، والتي تظهر على شكل حرارة في مقاومة الأسلاك. لأن أصلا القدرة المستهلكة تساوي تيار تربيع في المقاومة. فهنا نصير الاستهلاك وين يصير؟ في مقاومة الأسلاك. أعيد احنا فضلنا استعمال التيار المتناوب على التيار المستمر لسهولة نقله إلى مسافات بعيدة بفولتية عالية بواسطة محولات توضع في مصادر التوليد، وأيضا لقلة خسائر في الطاقة الكهربائية والقدرة الكهربائية. اكو اشكال هنا ولا لا؟ زين، السؤال: كيف ترسل القدرة من مصادر التوليد؟ بفولتية عالية بواسطة شنو؟ بواسطة محولات كهربائية توضع وين؟ زين، انتهينا منه.
لماذا ترسل؟ هسه يقول لي عرفناها ليش رسلت بفولتيه عاليه وتيار واطي. زين يسالني سؤال يقول لي يابا احنا ليش رسلناها بفولتيه عاليه وتيار واطي؟ التقليل منين؟ والتي تظهر على شكل حراره وين؟ في مقاومه الاسلاك. اكو اشكال بها؟ اذا هذا الرسم جاوبني على الاسئله الوزاريه الثلاث. وصلت له لا؟ لماذا يفضل استعمال؟ لسهوله نقله الى مسافات بعيده بفولتيه عاليه تيار واطي بواسطه شنو؟ محولات توضع في مصادر التوليد. تمام لو لا؟ وايضا لقله خسائر القدره والتي تظهر على شكل حراره في مقاومه الاسلاك. سؤال بعده، كيف ترسل القدره؟ هاي مكان الارسال، هذا مكان شنو؟ ارسال. كيف ترسل القدره؟ فولتيه عاليه بواسطه محولات توضع في مصادر التوليد وللتقليل منين؟ من خسائر القدره والتي تظهر على شكل حراره في مقاومه الاسلاك. هسه يسالني يقول يابا ليش رسلناها فولتيه عاليه وتيار واطي؟ الجواب للتقليل منين؟ خسائر القدره او الطاقه الكهربائيه والتي تظهر على شكل حراره في الاسلاك. اكو اشكال بها لو لا؟ اكيد. اذا هذه بس مجرد تركز بالموضوع يصير الموضوع بسيط. طيب رخصتك. هنا وصلنا الى متى نحصل على ذروه الفولتيه؟ متى نحصل على ذروه الفولتيه؟ اخذنا بالاشتقاق مال الفصل الثاني اخذنا في انس الآنية تساوي نواب ساين الدبليو تي. مو صح لو لا؟ هيك اخذناها لو لا؟ الاشتقاق ثبتناه الاثبات مال الفصل الثاني الاشتقاق. هذه نفسها الان اي دبليو هذه تمثل الفي ماكس. طبعا هاي نسميها اي انس. اوكي ماكو مشكله، سميها اي انس. اي انس هاي نفسها من هي؟ الاي ماكس. واذا تريد تسميها في نفس الشيء هي فولتيه اندكشن او شنو في. هسه يمك مستخدمها في لو اي في استخدمها في عادي ماكو مشكله، هي فولتيه. اذا هاي نسميها في انس وهاي نقول في ماكس. تمام لو لا؟ ايش راح يصير؟ شيل لي هاي اكتب لي بمكانها في انس، شيل لي الان اي دبليو وشخلي بمكانها في ماكس ساين الدبليو تي. هسه اريده منك هاي المعادله، اريد ان هاي تساوي هاي، يعني الفي انس شو يساوي؟ في ماكس. لازم هذا كله ايش قد يصير؟ واحد. لازم هذا ساين الدبليو تي ايش قد يصير؟ الجواب راح يصير كالاتي. ايش وقت اخليه هنا يتساوى؟ الفولتيه الان تساوي الفولتيه العظمى. ها 90. اقول له عندما تكون الثيتا يعني من هي؟ الزاويه 90 اللي هي نفسها باي على اليمن على 2، فهي الزاويه من هي؟ الدبليو تي ايش قد تساوي؟ باي على اليمن على 2. فمن تجي تعوضها راح يصير في انس تساوي في ماكس ساين الباي على اليمن على 2. ساين الباي على 2 ايش قد؟ 1. ساين 90 ايش قد؟ فيصير الفي انس تساوي في ماكس في 1. تبقى فقط الفي انس تساوي في ماكس. اذا متى انا احصل عليها؟ عندما تكون الزاويه ايش قد؟ 90. وصلت له؟ ما مطلوب منك بس افصل لك اياه. اعيد. متى تتساوى الفولتيه الانيه مع الفولتيه العظمى؟ اقول له عندما تكون الزاويه 90 يعني باي على اليمن على 2. شلون عرفتها؟ هذا قانون. تجي تعوض ساين الدبليو تي، الثيتا هي نفسها الدبليو تي يعني باي على اليمن على 2، يعني الدبليو تي باي على اليمن، فراح يصير ساين الباي على 2 يعني ساين 90. يعني ساين من هو؟ 90. ساين 90 ايش قيمته؟ 1 في هاي القيمه نفسها، فيصير في انس يساوي في ماكس فقط. عيد مره ثانيه. نعم. هاي النواب راح تزوجت لك هاي النواب هي نفسها الفي ماكس. يلا خليكم وياي هنا شويه، ركز وياي هنا. نعيده مره ثانيه. هو ترى السؤال جوابه بس مجرد تقول له الزاويه 90، بس انا دا افسر لك اياه. هنا يقول لك متى تتساوى الفولتيه الانيه مع من؟ مع الفولتيه العظمى. مو هيك السؤال؟ السؤال
السؤال متى نحصل على شنو؟ ذروة الفولتية. هي ذروة الفولتية معناتها أعظم فولتية. طبعا الجواب كله عنده تقول له عندما تكون الزاوية ايش قد؟ باي على 2 اللي هي نفسها ايش قد؟ 90. زين استاذ ممكن توضح لي اياها شلون توضيح؟ اقول لك احنا عندنا الفي انس تساوي في ماكس ساين دبليو تي. اوكي، هاي الدبليو تي كليتها قيمتها ايش قد؟ باي على 2. من تجي تعوضها ايش راح يصير؟ راح يصير الفي انس يساوي في ماكس ساين الباي على اليمن. زين الباي على 2 ساين الباي على 2 هاي ايش قد؟ 1. هاي قيمتها ايش قد؟ فراح يصير فقط الفي انس شو يساوي لي؟ في ماكس. اذا متى نحصل؟ هاي اسمها ذروة الفولتي. هاي شو اسمها؟ شو وقت نحصل عليها؟ قلنا عندما تكون الزاوية ايش قد؟ يعني باي على 2. وصلت له لا؟ اذا لازم التحافظ هذا القانون في انس يساوي في ماكس ساين الدبليو تي. لازم الزاوية هاي ايش قد؟ باي على اليمن على 2. من تجي تعوضها يصير ساين ال90 ايش قد؟ 1. 1 في هاي القيمة تبقى فقط في ماكس، فيصير الفي انس شو يساوي لي؟ في ماكس. اكو اشكال بهذا لو لا؟ يعني مجرد تعرف الزاوية والقانون، انت ما مطالب بهذا التفسير، مطالب بس بالجواب. بس انت على مود تعرفه ما تحفظه، تفهمه فهم لازم. تمام لو لا؟ على مود يصير الجواب فهم وليس حفظ. السؤال اللي بعده يقول لي ما المقصود بمن؟ بالجسم المهتز او العفو الطور وفرق الطور. ركز وياي، نجي نعرف الطور. هاي امسح شي دوائر التيار المتناوب. التيار يقسم الى شنو؟ تيار مستمر. المقصود بالتيار المستمر هو التيار المنساب وين؟ في الدوائر الكهربائية المقفلة، والذي يكون ثابت شدة والاتجاه، والذي تولدها البطارية. أما التيار المتناوب هو التيار المتغير دوريا، والذي ينعكس اتجاه مرات عديدة، والذي يولده منه كهربائي. إذا هذا تعريف التيار المستمر، وهذا المتناوب. والمستمر دي سي والمتناوب اي سي، هذا الرمز مالته. زين، احنا بالمنازل او المصانع نفضل هذا التيار على هذا. طيب ليش؟ لماذا يفضل استخدام او استعمال التيار المتناوب على التيار المستمر؟ الجواب لسهولة نقله الى مسافات بعيدة بفولتية عالية بواسطة محولات توضع في مصادر التوليد. ثانيا للتقليل او لقلة خسائر الطاقة الكهربائية، والتي تظهر على شكل حرارة وين؟ في مقاومة الأسلاك. السؤال اللي بعده، كيف ترسل القدرة من مصادر التوليد بفولتية عالية؟ ليش؟ للتقليل من خسائر القدرة، طبعا بواسطة المحولات الكهربائية. زين، هنا لماذا ترسل القدرة؟ هسه عرفناها كيف رسلت بفولتية عالية وتيار واطي. طيب ليش ترسل بفولتية عالية وتيار واطي؟ للتقليل منين؟ الطاقة، والتي تظهر على شكل حرارة وين؟ في مقاومة الأسلاك. اكو اشكال بهذا؟ زين، متى نحصل على ذروة الفولتية؟ عندما تكون الزاوية ايش قد؟ وضحت لك اياها بالتفسير. وصلت له لا؟ مجرد تكتب القانون وتطلع الناتج. زين، هسه راح ادخل الى موضوع اسمه دائرة تيار متناوب تحت على مقاومة الصرف. لكن قبل هاي عندي تعريفين. عندي المقصود بالطور وفرق الطور. الطور هو الحالة الحركية للجسم المهتز. شلون يعني استاذ؟ ممكن فهمني هاي العبارة؟ هذا جسم ده يهتز، هذا جسم ده يهتز من هاي النقطة ينتهي بهاي النقطة. اوكي، اذا هو الحال هذا اسمه منو؟ هذا الطور. هذا منو؟ هذا الطور هو الحالة الحركية للجسم المهتز. هو شنو الحالة الحركية المن؟ فهذا شو يسمونه تعريف من؟ تعريف الطور. زين، فرق الطور.
فرق الطور. لاحظوا وياي شويه، شنو فرق الطور؟ احنا مثلا دلتا اكس شنو قانونها؟ اكس 2 ناقص دلتا واي، واي 2 ناقص دلتا ام، ام 2 ناقص، فكل دلتا هو تغير، صح لو لا؟ لاحظ اني هسه ايش راح يصير عندي هنا؟ راح يجي يهتز جسم مثل ما اتفقنا عليه، هذا اهتز الجسم، راح يجي جسم اخر هم يهتز، تعريف فرق الطور هو التغير. هو شنو هو؟ تغير في من؟ المن للجسم المهتز بين نقطتين مختلفتين، يعني مو نقطة واحدة، كم نقطة؟ نقطتين مختلفتين، يعني قلت لك هو يمثل دلتا، يعني نقطتين مو نقطة واحدة. إذن الطور هو الحالة الحركية المن للجسم المهتز، بينما فرق الطور هو التغير في الحالة الحركية المن للجسم المهتز بين نقطتين مختلفتين أو في نقطة في نقطة بنقطتين بين جسمين في نقطتين مختلفتين، تمام لو لا؟ إذن هو التغير، يعني مو نقطة واحدة، هو التغير بمن؟ الحالة الحركية المن الجسم المهتز بين نقطتين مختلفتين أو بين جسم بنقطتين مختلفين أو بين جسمين مختلفين. هذا نفس الجواب يصير تعريف من هو؟ فرق الطور. فصار عندك تعريف الطور وشنو هو؟ فرق الطور. تخليها ببالك اكو جسمين يهتزون بنقطتين مختلفتين، فيصير تعريف من هو؟ فرق الطور. اكو اشكال بهذا؟ اذا صار عندك تعريف الطور وفرق الطور. طبعا الوردن وزاريا ذني كلهن وزاريا، بس هاي النقطة ما جاية، لا هاي ولا هاي النقطة. ما المقصود بالطور او شنو هو فرق الطور؟ ومتى نحصل على شنو هو؟ على ذروة الفولتية. هسه راح ندخل بموضوع اسمه دائرة تيار متناوب ايش تحتوي؟ مقاومة صرف. ركز وياي. يعني الموضوع دائرة تيار متناوب تحتوي على مقاومة صرف. أول شيء خلينا نعرف شنو معنات المقاومة الصرف. هو الموضوع راح يتجزأ عندي مقاومة صرف، هو الموضوع ورا يجي محث صرف، ورا تجي متسع ذا سعة صرف. زين شنو مقاومة صرف يعني؟ احنا العناصر اللي ماخذين سابقا ماخذين المتسعة، هذا شكل المتسعة، قولوا ما ماخذيها كل زين، وهذا من هو؟ المقاومة، وهذا المحث. زين شنو معنات محث صرف متسعة صرف وايضا مقاومة صرف، او ملف محث صرف متسعة صرف مقاومة صرف؟ المقاومة الصرف يقصد فقط مقاومة في الدائرة، يعني فقط شنو هو؟ اكو مقاومة واكو متناوب، هذا رمز المتناوب. المحث صرف يعني فقط محث، وهذا رمز من هو؟ المتناوب، هذا رمز المتناوب. والمتسعة ذا سعة صرف فقط شنو هو؟ متسعة. زين اذا تحتوي على مقاومة متسعة يصير ربط بيناتهم فيصير اكثر من دائرة. زين هسه احنا موضوعنا بدنا نشرح شنو معنات مقاومة صرف. هسه عرفنا شنو معنات مقاومة صرف، يعني فقط توجد مقاومة في الدائرة. زين هذه المقاومة الصرف انا راح اشرح لك اياها بطريقتي، واخليك ان شاء الله مجرد شغلات انطيك اياها تطلع من المحاضرة كلامي المقاومة الصرف فاهمه وحافظه. شلون؟ اول شيء خليني ارسم لك اياه. هذا رمز المقاومة، وهذا رمز المتناوب. ركز، هاي المقاومة وهذا رمز من؟ المتناوب هو نفسه هذا ونفس هذا المتناوب لو لا؟ اذا هذا رمز من؟ رمز متناوب. فصار في الدائرة دائرة تيار متناوب تحتوي على من؟ مقاومة صرف. دائرة تيار متناوب تحتوي مقاومة صرف. شنو خواص هذه الدائرة؟ هاي من عندي راح اضيف لك اياها وراها نبلش بالاسئلة. طريقتي اشرح لك اياها، يلا بلش بالاسئلة. او خواص هذه الدائرة، يكون الفولتية والتيار بطور واحد. شنو يقصد معناته بطور واحد؟ هسه فهم لك اياه. يقصد ان اذا كانت الفولتية هاي اتجاهها، فان التيار يكون نفس الاتجاه. هذا اتجاه من هو؟ تيار، فيقصد الفولتية والتيار بنفس الاتجاه.
واحد. ثانيا الزاوية أو زاوية فرق الطور بين الفولتية والتيار ايش قد تساوي لي؟ ده يتجهون للصفر، يعني الزاوية ايش قد؟ صفر. عامل القدرة اللي هو كوساين الزاوية. كوساين الزاوية ايش قد الزاوية؟ صفر. كوساين الصفر ايش قد؟ فهذا اسمه عامل قدرة، الرمز مالته باور فاكتور بالانجليزي، هو نفس الكوساين، فعامل قدرة ايش قد يساوي لي؟ واحد. رابعا منحنى القدرة يكون موجب دائما. شنو موجب؟ هسه افهم لك اياه، يعني يكون الاشاره مالته موجبه. زين، شلون هذا استاذ؟ خلي هذا الكلام كله بس مجرد تركز وياي. خامسا منحنى القدره يكون شكله جيبي. العفو، منحنى القدره جيب، تمام. منحنى القدره شكله شو يكون؟ جيب، تمام. ركز وياي، هسه نجي للتفسير الموجود. شنو الفولتية والتيار بنفس الطور؟ الفولتية والتيار بنفس الطور يقصد بيها، يعني الفولتية والتيار بنفس الطور يعني يقصد بيها كالآتي: عندما الفولتية يكون هذا اتجاهها، هذه من هي هاي هسه؟ الفولتية. التيار بنفس النقاط يتحرك بيها، هاي تروح للموجب هو يروح للموجب، ترجع للصفر وين؟ يروح للصفر، تروح للسالب تروح وين؟ للسالب. فصار يقصد بالفولتية والتيار ايش بيهم؟ بنفس الطور، يعني نفس موقع الانطلاق. الفولتية والتيار بنفس الطور، يعني يبدون من الصفر سوا، يروحون اثنيناتهم موجب سوا ويرجعون اثنيناتهم سالب سوا، تمام لو لا؟ فضرب الموجب بالموجب ايش يعطيني؟ موجب. وضرب السالب بالموجب ايش يعطي؟ العفو، سالب بالسالب موجب. هسه فهمك شنو هاي؟ اذا الفولتية والتيار يكونان بطور واحد. الزاوية اكيد ما دام بنفس الطور، ايش قد الزاوية؟ صفر. كوساين الصفر ايش قد؟ فتقول له هو كوساين الصفر هو عامل القدرة، باور فاكتور اسمه عامل القدرة، ايش قد يساوي لي؟ واحد. منحنى القدرة موجب دائما. شنو يقصد بمنحنى القدرة موجب دائما؟ لاحظوا وياي، لاحظ، هي القدرة مو ضرب فولتية في التيار. القدرة مو ضرب فولتية في التيار. زين، إذا كانت الفولتية موجبة والتيار موجب في الموجب موجب، هاي واحد. إذا كانت الفولتية سالبة التيار أيضا شنو هو؟ سالب في السالب، لذلك منحنى القدرة شي يكون؟ موجب. فهذا يمثل منحنى فولتية وتيار، لكن من رسمت منحنى القدرة ما خليت بيه سالب، خليته فقط شنو هو؟ موجب. ليش؟ لأن هذا الربع الأول هذا من ضربت موجب بموجب شطان المنحنى موجب، من ضرب السالب بسالب شطاني موجب، هاي سالب بسالب. اوكي لو لا؟ من ضربت موجب بموجب الطاني قدرة موجبة، من ضرب السالب بسالب الطاني قدرة موجبة. ليش؟ لأن القدرة هي قانونها فولتية في من؟ في التيار. منحنى القدرة يكون شكله جيب تمام، هذا الشكل هذا الرمز يسمونه جيب تمام، يعني كوساين، بينما هذا ليش يسمونه جيبي. إذا هذا الشكل شو اسمه؟ جيب تمام، بينما هذا شكله شنو هو؟ جيبي. هاي المعلومات ممهدة. هسه نروح للأسئلة الوزارية. السؤال الأول شو يقول لك السؤال؟ يقول لك لماذا يكون منحنى القدرة شبيه؟ القدرة الآنية موجب دائما. ايش وقت؟ في دائرة تيار متناوب تحتوي على مقاومة صرف. ليش يكون موجب؟ هي القدرة منين جاية؟ من ضرب الفولتية والتيار. ايش راح اقول له؟ اقول له لأن الفولتية والتيار ايش بيهم؟ بطور واحد، فيكونان موجبان معا وسالبان معا، وضربهما موجب دائما. أعيد. اي والله ذكرني اليوم.
شو اليوم حتى جمعة ما ادري شلون اجى. يلا ترى عشان يجي الثلاثاء. اذا موجب في الموجب موجب، هذا يعطيني قدرة، هذا فولتية وهاي شنو هي؟ تيار، تضربهم شو يعطيك؟ يعطيك قدرة. هاي فولتية وهذا تيار، تضربهم شو يعطيك؟ قدرة. دا يسألك سؤال وزاري مكرر، مكرر، لماذا يكون منحنى القدرة هذا المنحنى؟ ليش يقول لي موجب دائما؟ اقول له لان القدرة هي اساسها منين؟ فولتية بتيار، صح لو لا؟ اقول له لان الفولتية والتيار يكونان طور واحد، يكونان بطور واحد، فيكونان موجبان معا وسالبان معا، وحاصل ضربهما موجب دائما يمثل القدرة. عرفنا ليش موجب؟ منحنى القدرة. السؤال اللي بعده، السؤال لماذا تكون القدرة متغيرة في دوائر التيار المتناوب؟ ركزوا وياي شوية. هسه هذا جوابه شنو هو؟ حسب الفولتية والتيار يكونان موجبان فحاصل ضربهما موجب، وايضا يكونان سالبان معا، فيكون دائما الناتج ايش يطلع لي؟ موجب، لان بطور واحد. وهي فهمناها، جواب يمك موجود بالمعزمة. انتهينا من هذا السؤال. السؤال اللي بعده ايضا وزاري، لماذا تكون القدرة متغيرة دائما؟ زين هي القدرة شنو قانونها؟ فولتية بتيار. القدرة فولتية تيار، تمام لو لا؟ اذا الفولتية 3 والتيار 2، ايش قد الناتج؟ 6. اذا الفولتية 5 والتيار 5، ايش قد القدرة؟ اذا الفولتية 2 والتيار 4، يعني ده تعتمد علينا. زين هي الفولتية والتيار ايش بيهم؟ متغيرين. اذا الجواب هنا من يقول لك لماذا تكون، سؤال لماذا تكون القدرة في دوائر التيار متناوب متغيرة دائما؟ شو تقول له؟ لان الفولتية والتيار دائما، وان القدرة هي ضرب الفولتية بالتيار، فهاي القيم ما دام تتغير اذا القدرة ايضا ايش بيها؟ تتغير. تمام لو لا؟ السؤال اللي بعده ذكروا لي منطقه، هو هذا نفسه. لا السؤال هذا لماذا تكون القدرة متغيرة في دوائر التيار المتناوب؟ انت قبل من تسمع قدرة، اذا بس قدرة قل لي يابا اتذكر الفولتية وتيار، فاكيد ما دام ذولا متغيرين اذا القدرة ايش بيها؟ متغيرة. والتفكر بهذا القانون. وصلت له لا؟ لان الفولتية والتيار متغيرين دائما، لذلك ينتج عند قدرة ايش بيها؟ متغيرة، لان اصلا هي القدرة عايشة على الفولتية والتيار، شو يصير بهم هي يصير بها. وصلت له لا؟ السؤال اللي بعده يقول لي ما المقصود، ايضا وزاري، ما المقصود بالمنحنى الموجب للقدرة؟ شوف هذا السؤال ميزة من هذا السؤال، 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 وهذا السؤال ايضا ايش بيه؟ زين شلون يعني؟ ركز وياي. هذا يقول لي لماذا يكون منحنى القدرة ايش بيه؟ موجب. اقول له لان الفولتية والتيار بطور واحد يكونان يعني موجبان معا وسالبان معا، فحاصل ضربهما موجب دائما. هذا يقول لك ليش موجب؟ وراها شيء يقول لك، يقول لك يابا على كيفك، ترى انا ادري موجب لا تفيك علي زايد. هو يقول لك بالسؤال، يقول لك بس انا اريدك ليش المقصود بالموجب ليش؟ قل له معناها ان القدرة تستهلك باجمعها على شكل حرارة في مقاومة الاسلاك. لاحظ القدرة تساوي تيار تربيع في في المقاومة. حبيبي هذا اخذناه القانون بالفصل الثاني، القدرة المستهلكة قانونها تيار تربيع في في المقاومة، وحتى بالثالث المتوسط كان عندنا هذا القانون، بس ما كان اكو، كان قدرة تساوي تيار تربيع في في المقاومة. فمن يقول لك ما المقصود بالمنحنى الموجب للقدرة؟ انت تذكر موجب خسائر، الموجب شنو هو؟ اينما وجدت الخسائر وجدت المقاومة. خسائر يقابلها شنو؟ مقاومة.
حبيبي خلينا نضربها بمثل بحيث ما ننساها. من كان هنا المحتل الامريكي ما دام اكو مقاومه يصير عندهم خسائر، مو صح لو لا؟ وين ما وجدت المقاومه وجدت شنو؟ خسائر. زين هسه هنا يقول لك ما المقصود بالمنحنى الموجب علما للقدره؟ انت ايش راح تجاوبه؟ ايش راح تجاوبه؟ قل له معناها ان القدره تستهلك جميعها في مقاومه الاسلاك، اينما وجدت خسائر وجدت المقاومه. اعيد، ما المقصود بالمنحنى الموجب علما للقدره؟ شو جاوبه؟ شو جاوبه؟ لان معناها ان القدره تستهلك جميعها وين؟ في مقاومه الاسلاك. اكو اشكال بها لو لا؟ السؤال اللي بعده السؤال وزاري ايضا. ها لا، خل ناخذ السؤال اللي بعده وبعدين نرجع لهذا. ناخذ اول شيء السؤال اللي بعده. يقول لي لماذا لا تعتمد القدرة المتبددة مو لو المستهلكة نفس الشيء هي المستهلكة على في مقاومة صرف على اتجاه التيار، في دائرة التيار تحتوي مقاومة صرف، مقاومة موضوع هسه مقاومة صرف على اليمن على اتجاه التيار. ركز وياي شوية هنا اريد من عندك من يقول لي مستهلك افكر بها قانون، راح اجي انزل القانون. القدرة المستهلكة تساوي تيار تربيع بالمقاومة. شو اريد منك؟ اذا هاي سالب 3 من اربعها ايش قد؟ راح يصير موجب 9 ار. اكو اشكال بيها؟ اذا فرض هاي موجب 3 ايضا 9 ار، شنو يقصد بيها؟ يعني هذا التيار اذا كان بالموجب بالموجب 3 او كان سالب 3 بالاثنين دا يعطيني نفس الناتج، لان شكو تربيع دا يلغي. اكو شنو؟ تربيع دا يلغي. فهنا الاتجاه سواء موجب او سواء سالب ما دا تعتمد على الاتجاه، يعتمد فقط على المقدار. مثلا على المقدار، مثلا هذا 5 تربيعه 6 36 10 تربيعه 100 سالب 10 هم 100 سالب 6 ما دا يعتمد على الاتجاه كان موجب او سالب، دا يعتمد على اليمن على المقدار. زين استاذ لحظه، انت قبل شويه خبصتنا قلت لي يابا ترى القدره تعتمد على اليمن على الفولتيه والتيار. شنو القدره اللي تعتمد هسه على التيار؟ ها قبل شويه قلت لي بالسؤال، مو انت قلت لي، انا قلت لك انت ايش قلت لك؟ قلت لك القدره لا تعتمد تعتمد على اليمن على الفولتيه والتيار. شو هسه بسؤالك قلت لي القدره لا تعتمد على التيار. هاي شنو هاي؟ دا انا شعت التيار هسه. يا مرحبا. هنا اريد من عندكم فد شغله، باعوا هاي العباره ايش مكتوب هنا؟ تعتمد على المقدار وليس الاتجاه، تعتمد على اليمن. واكو شغله ثانيه، ذاك القانون فولتيه بتيار مو مستهلكه. هذا من يقول لي فقط قدره افكر فولتيه بتيار، بس من يقول لي مستهلكه خلي بيها مقاومه، من يقول لي مستهلكه خسائر شو اخلي بيها؟ المقاومه. فهذا بتربيع مو مثل ذاك. من تسمع عباره مستهلكه تفكر بيا قانون ابو من؟ ابو التربيع. وصلت له لا؟ فهذا التربيع اكيد اذا الاتجاه موجب يسوي موجب، واذا هو سالب هم يسوي موجب، لان التربيع شو يسوي للاشاره؟ يلغيها. فهنا لماذا لا تعتمد القدره المستهلكه في دائره التيار المتناوب تحته على مقاومه صرف على اليمن على اتجاه التيار؟ اقول له الجواب كالاتي. انت بس اريدك تفكر هنايا، التربيع شو يسوي للسالب؟ مو صح ولا لا؟ اقول له لان القدره تعتمد على مربع التيار، تعتمد على اليمن مربع التيار، وان القدره تتناسب طرديا. هذا هو، لان التربيع يلغي سالب فما يعتمد على الاتجاه، لان القدره تعتمد على اليمن
على مربع التيار، فهي تتناسب طرديا. فهذا التربيع إذا كان سالب يلغي، وإذا كان موجب فلذلك ما تعتمد على اليمن، على الاتجاه. وصلت له لا؟ سؤال بسيط. إذا بقى عندي سؤال واحد واختم هذا الموضوع واختم محاضرة اليوم، لكن نسوي له استعادة سريعة. وياي اقعد من نايم. يلا هنا نيجي من البداية. التيار يقسم إلى تيار مستمر وتيار متناوب. التيار المستمر هو التيار المنساب في الدوائر الكهربائية، والذي يكون ثابت الشدة والاتجاه، والذي يولده من هو؟ المسؤول عن توليد البطارية. المتناوب هو التيار المتغير دوريا مع من؟ والذي ينعكس اتجاه مرات عديدة، والذي يولده من هو؟ مولد الكهربائي. اكو اشكال بهذا؟ اذا صار عندي تعريف التيار المستمر، التيار المتناوب، ايضا اذا اجيب لي مقارنه نعرفه. زين، احنا بالمنازل او المصانع يا تيار نستخدم. ليش؟ شنو السبب؟ لسهولة نقله إلى مسافات بفولتية عالية بواسطة محولات توضع في مصادر التوليد، ولقلة التي تظهر على شكل حرارة في مقاومة الأسلاك. طيب ليه؟ كيف ترسل القدرة من مصادر التوليد؟ كيف ترسل؟ بفولتية عالية. لماذا ترسل القدرة بفولتية عالية وتيار واطي؟ للتقليل من خسائر التي تظهر على شكل حرارة في مقاومة الأسلاك. اكو اشكال بها؟ تعريف الطور وفرق الطور. الطور هو الحالة الحركية جسم المهتز، بينما فرق الطور هو التغير بالحالة الحركية. يعني هذا فقط حالة حركية، هذا التغير بينه بالضبط. اكو اشكال هنا لو لا؟ زين، عرفنا الطور وفرق الطور. اجينا الى موضوع دوائر التيار المتناوب، تحتوي على يا عنصر بس مقاومة. انت من تفهم هاي؟ المحث الصرف ضميته بجيبي بعد، والمتسع الصرف ضميته بجيبي الثانية، وبالاخير راح يصير عندك مقاومة محث متسع الصرف جيبك ينملي مقاومات ومتسعات، يصير الموضوع بسيط. يعني هسه اذا تفهم هاي العناصر المحاضرة تيجي حبيبي يصير المحث الصرف كلش بسيط. ركز وياي. خواص هاي الدائرة، دعنا من الاسئلة، لازم افهمك الموضوع يلا ننتقل للاسئلة. خواص هذه الدائرة، افكر بالمقاومة الصرف، فولتية وتيار ايش بيهم؟ نفس الطور. الزاوية ايش قد؟ كوساين الصفر، يعني عامل القدرة يساوي لي 1. تمام ولا لا؟ منحنى القدرة شو يكون؟ زين، الشكل جيب. تمام. نجي هسه للأسئلة. لماذا يكون منحنى القدرة موجب دائما؟ لأن الفولتية والتيار فيكونان موجبان معا وسالبان، وحاصل ضربهما موجبا يمثل القدرة. تمام لو لا؟ لماذا تكون منحنى القدرة متغير دائما، او القدرة متغيرة دائما في دائرة التيار تحتوي على مقاومة صرف؟ ليش؟ لأن الفولتية والتيار اكيد هم حاصل ضربهما يمثل القدرة. اكو اشكال بهذا؟ السؤال اللي بعده، ما المقصود بالمنحنى الموجب للقدرة؟ معناها ان القدرة تستهلك جميعها في المقاومة على شكل حرارة، في مقاومة الأسلاك على شكل حرارة. اكو اشكال بها لو لا؟ اينما وجد الاستهلاك وجدت المقاومة. اكو اشكال هنا لو لا؟ زين، شوف هسه هذا الموضوع اذا بس هيك مجرد تنتبه له انتباه بسيط ما يحتاج ياخذ وقت. ليش؟ نفهم مو حفظ. هاي العبارات كلها حفظ، العفو كلها فهم. هي مو فهم، هي حفظ. بس الحفظ شو يصير؟ الفهم، والفهم يؤدي الى الحفظ، والحفظ يؤدي الى النسيان. وصلت له لا؟ زين، ضم هاي طلعت عبرت. وصلت؟ زين، اذا لماذا تكون القدرة متغيرة؟ لان هي حاصل ضرب الفولتية بالتيار، بما ان هذول متغيرين فالقدرة شو تكون؟ متغيرة. ما المقصود بالمنحنى الموجب للقدرة؟ تستهلك جميعها او باجمعها بشكل طاقة حرارية وين؟ في مقاومة الأسلاك. لماذا لا تعتمد القدرة مستهلكة تيار تربيع في من؟ في المقاومة. مستهلكة قبل تفكر تيار تربيع بالمقاومة، بس قدرة فولتية بالتيار. تمام ولا لا؟ لأن هو الاستهلاك وين يصير؟ بالمقاومة. الاستهلاك والخسائر وين يصير؟ بالمقاومة. زين، يقول لي لماذا لا تعتمد القدرة المستهلكة في مقاومة الصرف على اليمن اتجاه، يعني مو مقدارها، تقصد الاتجاه.
لأن القدرة شبيهة تتناسب طرديا مربع التيار، بما أنه التيار بي تربيع فأكيد يلغي السالب، يعني ما تعتمد على الاتجاه، تعتمد فقط على اليمن على المقدار. بقى عندي سؤال واحد وإن شاء الله تكمل محاضرتي اليوم. السؤال اللي قبله الطفرته أني قلت لكم ناخذ هذا السؤال يلا لسبب ربطت لك الموضوع. أوكي، السؤال يقول لي لماذا لا تساوي القدرة التي ينتجها التيار الأعظم أي ماكسيمم مع القدرة التي ينتجها التيار المستمر؟ هنا شوف ايش راح اسوي لك حبيبي، بس فد معلومه، هذا التيار مو ثابت، القدره ما تشبيهه، هذا التيار مو متغير، او هذا ده يقصد لك، بس هنا تجي توظف الجواب شلون. هي القدره تعتمد على الفولتيه والتيار، طالما هذا متغير يعطيك قدره متغيره، طالما تياره ثابت قدره مالته شو تكون؟ ثابته. هسه راح نجي نوظف السؤال شلون نتعامل وياه. يلا السؤال الاخير، السؤال الاخير لاحظوا وياي. لماذا لا تتساوى القدرة المتبددة التي يعني بواسطة التيار الأعظم مع من؟ مع القدرة التي ينتجها التيار المستمر. الجواب ما دام ذكر تيار معناها أن التيار ده يأثر بمن؟ بالقدرة. أجي أعرف التيار المتناوب. التيار المتناوب هو التيار المتغير دوريا مع الزمن ويتذبذب مع القيمة العظمى الموجبة والقيمة العظمى السالبة، وقيمته لا تتساوى مع التيار الآني إلا في نقطة معينة يتساوى بها التيار الأعظم مع من؟ مع التيار الآني. بينما القدرة التي ينتجها التيار المستمر فهي ثابتة لثبوت التيار مالتها. تمام لو لا؟ فالقدرة شو تكون هنا؟ ثابتة، وهذه شبيها القدرة متناوبة، لأن هاي القدرة تيار في ملف الفولتية تيار متغير، لذلك القدرة شبيها متغيرة. هذه اي في في تيار ثابت، لذلك القدرة شنو؟ ثابتة. اعيد الجواب للمرة الاخيرة. لماذا لا يتساوى او لا تتساوى القدرة المتبددة بواسطة التيار الاعظم مع القدرة التي ينتجها التيار المستمر؟ الجواب لان التيار المتناوب متغير دوريا وقيمته طبعا يتذبذب بين القيمة العظمى اي ام موجب واي ام سالب، وقيمته لا تتساوى مع التيار الآني اي انس يعني الا في نقطة، ما يساوون الا في نقطة معينة او في نقطة واحدة. بينما التيار القدرة التي ينتجها التيار المستمر فهي ثابتة لثبوت شنو؟ تيار. اكو اشكال بهذا ولا لا؟ اذا هذا بس مجرد تطلع له بالبيت يصير بسيط. المحاضرة القادمة امتحان بهذه الورقة، عدا موضوع جديد من علاقة به. اذا امتحان بالورقة الاولى. اكو اشكال هنا؟ الى هنا احبائي طلبة السادس علمي الاحيائي والتطبيقي، لا نقول وداعا بل نقول مع السلامة.